أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. अब शैतान किया करो من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء إنما يأمركم بالسوء إنما يأمركم إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. नाक में ना पढ़ो ما لا تعلمون. मैं इकट्ठी पढ़ता हूँ. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. अब सांस खत्म हो रहा था ना वअन तक़ूलू पे, तो पीछे से रिपीट करते हैं, ठीक है ना. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.